اوكي بيستخبى جوه الجيلي ويعمل ايه بقى؟ جا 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 جا. طب الار ننده ونقول له ايه عشان يرد علينا؟ راح راح. طب الواي بيقول ايه لاصحابه قرفان منهم؟ عايز يا يا ليه بقى؟ عشان هو مش عايز يبقى من عيله الكونسونانت، عايز يبقى فاول زي الابطال. مين هم بقى الابطال اللي عايز يبقى زيهم؟ وطول الوقت بقى كل ما اصحابه يكلموه يقول لهم ايه؟ يه عليك ويه يك عليك ويه يه عليك. طب الدي بقى بيعمل ايه لما بابا ومامته يناموا؟ بيجيب لي ايه؟ بيجيب ايه بقى لما بابا ومامته يناموا؟ يجيب ايه؟ درام. ويعمل ايه بقى؟ دا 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 دا، ويزعجهم جامد صح؟ هو كده باد ولا جود؟ الدي ده باد ولا جود؟ باد صح؟ ينفع يبقى كده يعمل كده لما بابا ومامته يناموا؟ لا، يروح يجيب لي الدرام ويعمل ايه بقى بالدرام؟ ده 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 ده. ممكن يعني ممكن تقري؟ يلا ريد. Raise your voice. جا جام را رام يا هي شاطرة بتقول again again يا ايوه يا yeah. بس هي شاطره. المزعج ده بيعمل ايه؟ بيعمل ايه؟ اقول ايه بقى؟ اقول ايه بقى؟ دام. برافو. الايه قالت لي ايه في ودني بقى وشوشتني من غير ما حد يعرف؟ قالت تحطي ايه؟ فيونكا. عشان انا بغير من البنات الحلوين اللي كل شويه حاطين فيونكا، انا عايز فيونكا زيهم. واعمل ايه بقى؟ واعمل واعمل يبقى شورت اي. هو غيران منك يا رانس، هو غيران منك من ساعه ما شافك حاطه الفيونكا، هو عايز يحط فيونكا زيك بقى. كل ما يقول لي حطي لي فيونكا اللود.